ما انا لو خسرت ماتش الديربي لازم فراي يمشي. انا مش هستحمل اشوف وشه في نادي تاني، ولا مش هحكم ابدا تاني عليه غير في نهايه السيزون حتى لو هو بيكسب. انا مش هحكم عليه تاني، اصل ده مش طبيعي، مش منطق. انت بادئ الموسم وبدايه ما فيش اسوأ من كده، بس كنت بتكسب. بس انا كنت بطلع وقلت ان الزمالك مش مطمئن خالص، واحنا ما بنلعبش كوره، وخطتنا وحشه، والتبديلاته اوحش، وكوتش ما بيعرفش يقرا الجيم، ودي بالنسبه لي كارثه. بعد التوقف الدولي رجع في ماتش المصري والاسماعيلي، عمل ماتشين جامدين قوي، بالذات ماتش المصري. وماتش المصري فرقه ممتازه، وفرقه عندها عناصر حلوه، ومدربهم حلو، بيلعبوا كره حلوه، وهم يكونوا متصدرين. فانت اديتني اماره ان انت رجعت عرفت اخطائك، ان انت بتصلح من عيوبك. رجعت بعد ماتشين المصري والاسماعيلي ان انت لعبت فيهم كوره حلوه، ان انت عرفت تبدل فيهم، عرفت تدير الماتش، عرفت تاخد اللي انت عايزه من الماتش، عرفت تعمل جمل فنيه في ارض الملعب. رجعت بعدهم انت ناسي ان انت مدرب، رجعت كما كنت. يا مولاي كما خلقتني. انت رجعت كده بالظبط، انت رجعت نفس عيوبك، نفس غلطاتك، وما بتعرفش تقرا الجيم. مدرب ما بيعرفش يقرا جيم الماتش، ده مشكله، ده كارثه. دي كارثه، مدرب ما يعرفش يقرا سير الماتش، متعصب لسبب واحد. الماتش ده احنا ضيعناه من ايدينا. الماتش ده كان بتاعنا احنا، اللي استهترنا فيه ليه؟ عشان مدرب. انا مش هحمل لعيب من اللعيبه اي حاجه، بس مدربهم هو لازم ياخد هو اللي يتحمل كل حاجه. انت دلوقتي انت شايف ان عبد الحميد معالي وادم كايد احلى ماتشين ليهم النهارده، احلى ماتش ليهم، والاثنين فاعلين وايجابيين على الجون. عملت ايه انت الشوط الثاني؟ انت بدل ما تسيبهم وتكافئهم ان هم بادئين الماتش بدايه حلوه قوي، ما بقولش حلوه قوي ان احنا كده خلاص، لا، حلوه مقارنه بمستواهم اللي هو الماتشات اللي فاتت، فهم بادئين الماتش بدايه حلوه. وسيبهم بقى يا عم، خلوهم يمكن حد فيهم يحط الجون عشان نضغط، نكمل ضغط، نكمل. لا، انت عملت حاجه غريبه فشخ، انت قمت ساحبهم، نزل ادم كايد ومنزل ايشو وبنزا. ايشو ده يا جدعان والله ما اخده معايا حاجز خماسي. ايشو مين يا عم؟ يقول لك اصل مظلوم. انا عمري ما انسى يوم ما جينا نجدد له، وقمنا جايبينه، طالعين مع الصفقات الجديده، واقول لك بقى انجاز، اصل احنا جددنا الايشو، اصل كان هيمشي، ما يمشي ولا يغور في داهيه. ايشو مين يا جدعان اللي انتوا هبل يا جدعان؟ هو شيكو بنز؟ يا عم يا رب يرفع قضيه ويقف القيد بتاعنا عشان ما نجيبش صفقات تاني. انا عايزه يمشي، انا عايزه يعني اهرب يا اسطى، اهرب والله. اهرب يا عم، ده مش لاعب كوره. ما فيش حاجه اسمها اصل عشوائيته احلى حاجه، بطلوا هبل. مش حاجه اسمها عشوائيته احلى ما في الكوره تيجي فيه ما اعرفش هيباصي ولا يشوط، لا، مش حاجه اسمها كده، مش حاجه اسمها كده خالص. شيكو بنز ده مش لاعب كوره، ده لاعب باليه، ده رابر، ده جنجستا في امريكا، ده اي حاجه تانية غير انه يكون لاعب كوره. ده انا ما اعرفش احنا شفناه فين. واول ما جه الناس قالت لك اصل موهبه الانجوليه، وكان مع منتخب انجولا. ما هو موهبه مين وانجوله مين وهطل مين؟ بس ده مش لاعب كوره، ده لاعب لا يصلح لسكواد بينافس، ده يصلح لفرق نص جدول. عارف ده لو مع حرس الحدود، لو مع الجونه، لو مع غزل المحله، هيبقى هايل. نفس الكلام على سيف الجزيري. ده لو كان مع طنطا وطلائع الجيش، كان مع طنطا والمقاولين العرب، كان مكسر الدنيا، لان هو ده سكواد ده. انما يرتقي اعلى من كده لا. نفس الكلام على شيكو بنزا، والله لو جاب 100 جول وجيت ناس مش هتغير عنه غير لما انا اقتنع فعلا. لما انا اقتنع انه بقى لعيب جامد، انا هطلع اقول لكم هو لعيب جامد. انما لحد دلوقتي ما يلعبش. انا انا مش عايز اغلط، بس قسما بالله شيكو بنزا ده لو لعب ماتش الاهلي هنخسر كتير قوي. عامه هعمل فيديو قبل ماتش الاهلي، بس لو لعب هنخسر كتير قوي. لو شيكو بنزا لعب هنفقد الكره كتير قوي. هيريح الباك اللي هيلعب عليه. شيكو بنزا لا يصلح لفريق الزمالك حاليا. ما ينفعش يلعب في الزمالك، ما ينفعش. مفيش حاجه اسمها عشوته احلى ما فيه. مفيش حاجه اسمها اصله بيجي من العمق، اصل الكره بتتكهرب. ده اول ما مسك الكره بتتكهرب في رجله، والله بتتكهرب في رجله. ما تفهمش هو عايز يباصي ولا يشوط، وبيلعب لنفسه ياخد الكره ويروح على الخط يجري. طب ما تباصي، ارفع عينك على اللعيبه اللي جنبك. انا ما اعرفش شيكو بنزا وايشو نزلتهم تعمل ايه؟ انت والله العظيم اول ما نزلتهم قعدت مستني هدف التعادل للجون. اصل هي معروفه، انت نزلتهم فمعنى كده انت فقدت كل اسلحتك الهجوميه كلها. اللي عارفني عارف ان انا بالنسبه لي حسام عبد المجيد ده الموسم ده كان افضل مدافع في افريقيا، افضل مدافع. بس الموسم ده انت كارثه. الموسم ده انت مش حال. انا ما اعرفش انت اتغيرت، اتبدلت بلاعب تاني. انت فاكر اول ما طلعت معانا مع كرتون لما كنت بتلعب الرابطه انت طلعت بقى كده؟ انا ما اعرفش انت اللي حصل لك. عايز تمشي امشي، مش عايز تجدد ما تجددش وامشي. انما الشغل ده انا مش عايز اشوفك كده. مش هتلعب كده، اقعد على الدكه وامشي. اصل ده مش سردباك. انت اللي غلطه دي عملتها تاني ماتش الجونه برضو. الهدف الاول بتاع احمد فاروق نفس الغلطه. فانت كده مش مدافع كبير، انت كده مدافع ملط. انا مش فاهم، احنا مضطرين نصعب كل ماتش علينا، مضطرين نصعب الازمه على نفسنا، نعمل ازمه من لا شيء. احنا كده موعودين ان احنا نرجع ثقه المنافس ليه. الزمالك استاذ في النقطه دي، استاذ في السيناريوهات اللي ما بتحصلش غير معاه دي. المدينه حلوه والاجواء حلوه وانت كسبان واحد، هات التاني، انت بتلعب احلى، يلا يا عم تقدم والعب. لا، اعمل ايه بقى؟ اعمل من غير سسبنس ولا حاجه؟ لا، طب تعالى بقى تعادل معايا عشان ندخل الجمهور بقى في دربكه. يعني الاهلي لو كسبنا وكسب الماتش اللي احنا هنريح فيه اللي هو الجوله 11 بقى فارق عنا بنقطه او نقطتين. انت متخيل بعد كل الهليله دي؟
والله العظيم احنا لو خسرنا ماتش الديربي نستاهل اللي يحصل لنا، نستاهل، عشان مفيش منطق يقول لك فرقه كبيره بتلعب على الدوري يعمل معاك كده. يعني انت لو عملت كده انت رجعته لنفسك، تستاهل. ونقطه تانيه بقى، ما اشوفش فرره في الدوري، ما اشوفش فرره في الموسم تاني، ولا تقول لي مدرب موعود ومدرب واعد ومدرب ممتاز ومدرب جاي في السكه وراكب اوبر وجاي، مش عايز اشوف في الدوري. لو خسرنا ماتش الاهلي يا نكفر لحد دلوقتي انت خسرت المقاولين، يا نكفر يتحملوا، وادي دجله نكفر يتحملوا، الجونه وايديك فرا يتحملوا. ومعلش برضه بقى انا ممكن ما اكونش مقتنع بالكلام ده او مش مقتنع بيه، انا ممكن اكون احنا عايزين ديفندر تاني مع دونجا، بس طول ما فيش ديفندرات في الزمالك دونجا ما يطلعش من الملعب. انا اسف بقى والله العظيم. النهارده مجرد ما دونجا طلع للاصابه انت اتعريت. صلاح مصدق عمل النهارده ماتش حلو، انا مش هقول لك ماتش ممتاز لان رغم ان انا شايفه ممتاز، بس هو ماتش حلو. انت بتطلع لي بتلعب عمر جابر، ايه الفكره؟ ايه التبديله؟ يعني ايه قصب بقصب؟ انت عملت ايه بقى؟ عايز اعرف ليه طلع تنزل عمر جابر؟ خسرت التبديل على الفاضي. طب ما يا اخي كنت تسيب صلاح مصدق، عشان في موقف زي ده لما دونجا يطلع ومعكش ديفندرات على الدكه تلعب صلاح مصدق هو الديفندر. مفيش حاجه اسمها مدرب بيعرف يحفظ اللعيبه التكتيك بس بيقرا الجيم غلط، ده كارثه. انا مش عارف اقول ايه والله العظيم، انا دمي محروق موت عشان الماتش احنا مصعبناه على نفسنا، احنا بنصعب كل ماتش على نفسنا. الزمالك ما يعرفش يخش ماتش وهو مريح الجمهور بتاعه، دخلتنا ماتش الاهلي بدل ما نفسيتنا احنا بمعنويه في السماء، احنا المعنويات النفسيه بتاعتنا في الارض دلوقتي بقى. داخلين وهنخسر، انت مرجع الاهلي ثقته اللي هو لو كسبنا وكسب ماتش اللي بعده لهم اتصدر. انت متخيل انت عملت ايه بقى في الدوري وفي جمهورك؟ بدل ما نستغل كل فرصه لينا، كل تعثر المنافس احنا بنرجع لهم الثقه تاني. هنفضل كده لحد امتى؟ دي مش فرقه كبيره، مفيش فرقه كبيره بترجع للمنافس ثقته، مفيش فرقه كبيره بتنافس على الدوري بالذات الدوري عشان ده اللي عايز النفس الطويل، ما بتستغلش تعثر المنافس. ما ينفعش وترجع تقول بخسر الدوري ليه؟ وعشان الماتشات دي، عشان ماتشات انت تخسر الدوري. انا كل كوم ممكن ما اتكلم اضغط على اي حاجه ثانيه بس مش هضغط على المدير الفني. انا عم ادور على حاجه مفيده في الماتش وحاجه حلوه. انا مش شايف يعني مثلا، مش سيبك من عبد الحميد معالي عشان هو في ماتش مثلا كان بيديك لمحه فنيه مثلا، انما ادم كايد ما كانش فيه. النهارده ماتش هايل له، ماتش ممتاز له، ماتش في التسلم وفي التسليم في الاستلام والتسلم والتحرك والباص وانه يفتح ياخد مكان ماتش حلو قوي منه. بتبدله ليه يا ابني؟ انا هتجنن والله العظيم. والشق الثاني محمد اسماعيل، احنا الزمالك كسب مدافع هاي كواليتي مود. السردباك اللي بيلعب كوره ده كنز، والله العظيم السردباك اللي بيلعب كوره كنز. محمد اسماعيل ما شاء الله كل كوره هادي وثابت وبيلم وياخد الكوره ما بين الاثنين بسبعه ويروح ويبص هنا ويعمل الطوليه، الكرات اللي بتضرب العمق اللي بتكسر الخطوط، في الالتحامات بيجيبها، في الكرات العرضيه بيجيبها. الزمالك اكتسب مدافع، الزمالك اكتسب سردباك من زد اسمه محمد اسماعيل ربنا يحميه. اتوقع السردباك ده 100% هيكون معاهم افريقيا الجاله وفضل اساسي مع الزمالك. محمد اسماعيل مدافع واعد، محمد اسماعيل خامه مبشره جدا مع الزمالك. انا بالنسبه لي اسمع عم مجيد ممكن يقعد عادي في مع الدكه وتلعب الونش او تلعب صلاح مصدق، انا ما عنديش مشكله، بس اسماعيل ما يقعدش تاني. حتى لو الونش رجع محمد اسماعيل ما يقعدش تاني على الدكه. واحنا صعبنا الماتش على نفسنا، صعبنا الدنيا، ازمناها. لو خسرنا ماتش الاهلي احنا السبب ونستاهل اللي يحصل فينا، وفرا لازم يمشي ما يقعدش يوم واحد في النادي لو خسرنا ماتش الاهلي. ولو كسب هيبقى برضه تحت المقياس اللي هو تحت المراقبه، اللي هو انت حلو ولا وحش. لسه مش هطلعه من الزون ده خالص غير اخر الموسم حتى واحنا بنكسب، عشان انت مش تمشي على سطر وتسيب سطر. مفيش مدرب ما بيعرفش يقرا الجيم، دي كارثه. ربنا يسترها ماتش الاهلي.